ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناه يويو مجدي هاند ميد. لو لسه اول مره تشوفوني ما تنسوش الاشتراك ولايك للفيديو لو عجبكم، وشير لكل محبين الاكسسوري ومحبين الشنط الخرز. تعالوا يلا نشوف الطريقه بتاعتنا، وهنقول الطريقه كالمعتاد. البدايه بتاعتنا بالخيط ال60 ملي، والخرز المره دي الكريستال السداسي بدل اللولي. هنعيد زي ما كل مرة بنبدأ الفيديو بطريقة الشغل العادية. هنقص 1.5 متر من الخيط، وهنشتغل الوحدة الرباعية اللي احنا معتادين عليها. انا مخليه معظم الشغل بالوحدة الرباعية لان دي الاساس تقريبا في كل الشنط اللي طالعة موضة، وتقدروا تنفذوا بيها اكتر من حاجة. وركزوا في التفاصيل اللي احنا هنعملها ان انتوا تقدروا من خلال التفاصيل دي تعملوا اي شكل شنطة. الوحدة الرباعية يعني هنبتدي ب4 خرزات، وهنشتغل بطريقة العقد. يعني ايه؟ هدخل ال4 خرزات لمنتصف الخيط اللي احنا قصينه، وطبعا لو حد مبتدئ كفاية 1 متر عشان تعرفوا تتحكموا فيه. هنوصل ال4 خرزات للنص زي ما احنا شايفين كده، وهاخد طرف من الخيط اليمين وهرجع في نفس الخرزة الأخيرة في اليمين. ليه؟ علشان نعمل العقدة بتاعتنا اللي من خلالها بنقدر نثبت الشكل الرباعي. بصوا، هرجع بالخيط كده واسيب حلقة بسيطة قوي ما بين ايديا، الحلقة دي، وادخل منها الطرف الخيط اللي على الشمال. ده عشان لو اول مرة تشوفوني تبقوا فاهمين الطريقة بالظبط. واشد الخيط واشد العقدة اللي اتعملت معايا ادخلها جوه الخرزة زي ما انتوا شايفين كده. خلاص، لا باين الخيط من بره ولا باين العقدة اللي احنا عملناها. بعد كده هنرتفع ازاي؟ بنرتفع انه دايما في جنب هنضيف فيه خرزة واحدة، والجنب التاني خرزتين. خرزة هتكون ثابتة والتانية اللي بنقفل فيها. ليه؟ لان احنا الوحدة الرباعية انا اوريدي عندي نهاية الخرزة في الوحدة اللي فاتت هي بداية الوحدة الجديدة، يعني بضيف عليها 3 بس. زي ما قلنا تاني خرزة برجع فيها بالخيط عشان اكون عقدة صغيرة اهو، عشان تبقوا شايفين شوية. العقدة اهي اسحب منها الخيط اللي على الجنب التاني واشد العقدة ادخلها جوه الخرزة بالشكل ده كده، تكون معايا الوحدتين. طبعا لما تشوفوا فيديوهات اكتر عندي هتحفظوا الطريقة. موضوع سهل جدا، والاختلاف دايما فيه ازاي ان انا اغير اتجاهاتي. نفس الفكرة، حطينا خرزة على الشمال وخرزتين على اليمين. تاني خرزة انا هقفل فيها يبقى ارجع بالخيط فيها واثبت اهو العقدة في ايدي، اسحب منها الخيط الطرف التاني واشد عشان اكون العقدة بتاعتي وادخلها جوه الخرزة. ده كده هيخلي معاكم الشغل نضيف وفي نفس الوقت شغل متين جدا. وحتى لو لا قدر الله العميلة قصت جزء او حاجة بيتفك جزء واحد بس. انا كده عملت الجزء اللي انا عايزاه، وبنفس الطريقة انا عملت كده الجزء اللي انا عايزاه، وعايزاهم يبقوا 14 وحدة، وعايزة احول الخيط لفوق. فهاجي على الخيط اليمين واحط فيه ال3 خرزات مرة واحدة. ليه؟ عشان اغير اتجاه الخيط. دي نقطة مهمة من ضمن النقط اللي قلتلكوا هنركز فيها. بصوا كده اما نكون العقدة هنا المرة دي اهي، الخيط اتحول عندي لفوق عشان خليت ال3 خرزات في جهة واحدة، فغير لي اتجاه الخيط. طب عايزة الف الخيط كمان لاتجاه الشمال، هعمل نفس الحركة بالظبط. الخيط اليمين هحط فيه ال3 خرزات، وبالتالي هخلي الخيط اتجاهه للشمال. نفس العكس، لو كنا من اليمين يبقى احط او من الشمال عايزة اتجه لليمين اعمل نفس الحركة. هوريك اهوت الخيط هيتغير اتجاهه ازاي علشان ان انا اكمل بقى ارتفاع الدور الجديد بتاعي. شايفين الخيط بقى فين؟ خيط فوق وخيط تحت، والخيط اللي تحت ده هدخله في الخرزة الجانبية اللي جنبي على طول. يعني انا كده عندي خلاص خرزتين من الوحدة الرباعية بتاعتي. يبقى هضيف ايه؟ خرزتين بس، خرزة والتانية هقفل فيها بالعقدة بتاعتي واسحب الخيط اهو. شايفين السطر بدأ يتكون معايا ازاي؟ وفرد لي اكتر كمان السطر الاولاني. نفس الكلام هدخل في الخرزة اللي عليها الدور جنبي على طول بالشكل ده واسحب الخيط، والخيط اللي على اليمين هضيف فيه خرزتين، خرزة عادية والتانية هرجع فيها بنفس الخيط تاني علشان نكون العقدة بتاعتنا. اعتقد كده الطريقة سهلة لو حد اول مرة يشوفنا، ولو حد متابع معايا وعايز بس يشوف الفكرة الاخيرة بتاعت اليد تقدروا تعدوا الجزء ده. طيب هنبدأ نمشي كده للاخر بنفس النمط، وهوريكم هنا
النهاية او طريقة قفل الدور ازاي. انا دي كده الخرزة اللي قبل الاخيرة اهو، هحط فيها الخرزتين بتوعنا بالشكل ده ونشد برضو الخيط. طيب واخر واحدة بقى هنعمل ايه؟ هندخل الخيط اللي عليه الدور، بس انا عايزة اغير اتجاه الخيط بتاعي لفوق عشان ارتفع الدور الجديد. فهعمل ايه؟ هحط الخرزتين المرة دي على الشمال علشان ان انا اقفل الحلقة بتاعتي واخلي القفل بتاعي لفوق بالشكل ده اهو. تمام كده اتكون عندي الدورين. انا عايزة دور كمان علشان ده هيبقى العرض بتاع الشنطة بتاعتي اللي هرتفع بناء عليه كل الجوانب بعد كده. نفس الكلام اهو بالشكل ده، وهكمل الصف زي ما احنا قلنا المرة دي. وبرضو هقفل هنا ازاي المرة دي؟ هقفل عادي زي ما انا على الجنب عادي، علشان بس اوريكم الارتفاع بيتم ازاي اهو بالشكل ده. واشد الخيط، هرتفع بقى، انا عايزه ارتفع لفوق. هحط ال3 خرزات زي ما احنا متعودين، مش احنا بنرتفع الدور الجديد بحط 3 خرزات في الخيط اللي معايا، هحطه بس زي ما هو على الوضع ده. هوريكم هيظهر ازاي اهو. بدل ما افرده لقدام لا، انا خليته زي ما هو ثابت لفوق، وهمشي الخيط ادخله في الخرزة الجانبية اللي عليها الدور بالشكل ده. احط الخرزتين اللي باقيين عشان اكمل الوحدة الرباعية بتاعتي، واخد الخيط واكمل العقدة بتاعتي. شايفين الشكل؟ هكمل لكم للجنب عشان برضو تبقوا متأكدين الجنب ازاي. هندخل هنا اهو، نكمل برضو بالخرزتين اللي عليهم الدور بالشكل ده ونشد. شايفين اهو الوضع ازاي. هكمل بقى الجنب هنا، ادخل على طول في الخرزة اللي عليها الدور، وهي دي اللي هتثبت لي وضعية الارتفاع اللي احنا عاملينه ده. لان في العادي انا ممكن افرد الخرز ده ويبقى خلاص كأني مزودة خط جانبي، لا انا هكمل حتى الجنب على طول دايركت، بحيث ان يتثبت عندي ان ده ارتفاع وان مفيش توسيع او مفيش ان ده مش دور جديد في نفس المحاذاة الجزء اللي احنا عاملينه، لا ده دور جديد بارتفاع. شايفين اهو اتكون معايا الزاوية بتاعتي. بكمل بنفس النمط، انا بمشي الخرزة اللي عليها الدور في الجنب، بيبقى عندي كده خرزتين من الوحدة وبضيف خرزتين والتانية بعمل فيها العقدة. شايفين الوضع؟ هكمل بنفس النمط داير ما يدور لحد ما اوصل لكم برضو للقفل، واوريكم هنا طريقة القفل ازاي علشان برضو ما تقلقوش لما توصلوا للجزء الاخراني. انا اهو دي الخرزة دي اللي عليها الدور، هدخل فيها واسحب الخيط. تمام، دي كده اللي قبل الاخيرة، واحط الخرزتين اللي عليهم الدور عادي جدا. بفضل اضيف لحد ما بيتبقى معايا ان انا ما عادش فيه مكان غير اني اضيف خرزة واحدة، ان عندي اوريدي 3 خرزات من الوحدة الاخيرة بتاعتي. هوريكم اهو الشكل علشان ما تلاقوش وانتوا شغالين. شايفين؟ بصوا اتبقى هنا يدوب عندي فراغ واحد بس و3 خرزات قدام بعض. ده كده المظبوط، يعني ما تقلقوش لما تلاقوا الوضع ده. احنا هندخل الخيط بتاعنا في الخرزتين اوريدي الموجودين، يعني هدخل الخيط في الخرزة اللي تحت وفي الخرزة الجانبية اهو كده، ارجع ادخل اهو في الخرزة الجانبية واسحب الخيط لفوق عادي جدا خالص. وبعد كده اضيف الخرزة الرابعة اللي باقية واعمل فيها العقدة بتاعتي عادي جدا، علشان نبدأ بعد كده نرتفع الدور الجديد بنفس ما كنا شغالين واحنا بنعمل القاعدة تحت. هوريكم اهو كده، شد الخيط كويس ونشد العقدة بتاعتنا. خلاص انا كده دوري اتقفل، وزي ما انتوا شايفين بدأنا الارتفاعات بتاعتنا.
هرتفع الدور الجديد ازاي؟ زي ما اتعودنا دايما برتفع دي يبقى فيه 3 خرزات هيتحطوا، حسب بقى ان احنا بنبقى موجهين الخيط ازاي وحسب اتجاهاتنا ايه. فهنا هنحط ال3 خرزات عادي، وفي الخرزة التالتة هنعمل العقدة بتاعتنا اهو، نعكس حط الخيط تاني بالشكل ده، وبدخل الخيط. طبعا في ناس كتير بتسأل على انه لما الخيط يخلص بنعمل ايه وبنظبط ازاي. هتلاقوا في الفيديو ده، في جزء من الفيديو هتلاقونا هوريكوا الطريقة بالظبط اللي انا بقيت شغالة عليها. اكمل هنا بنفس النمط على اساس ان انا ارتفع عدد الادوار اللي انا عايزاها، حسب بقى ما تحبوا ارتفاعات الشنطة قد ايه. ده بيكون حسب الرغبة وحسب الحجم اللي انتوا هتحبوا. وهوريكوا برضو انا هرتفع كام سطر على الطبيعة علشان تشوفوا الارتفاع ده موازي مساحة شكلها ايه او حجم الشنطة ايه. وحجم الشنطة ده عموما كويس جدا. هبدأ بقى ارتفع وامشي بنفس النمط اللي كنا بنزيد بيه المرات اللي فاتت. كده ارتفعنا الجزء ده اهو، 1 2 3 4 5 6 ادوار، ولسه هنعمل دور كمان. بس انا عايزة يعني عشان اوريكم الشكل بقى معايا ازاي. وهنا القفل في الجزء الجانبي للخيط هقفله عشان اوريكم كمان احنا بنقفل الخيط ازاي، او بنقفل طرف الخيط ازاي. ان انا اوريدي خلاص الخيط بدأ يصغر عندي، او يعني بدأ الطروف في ايدي، فانا بقيت حابه طريقه حلوه قوي. انا خلاص الخيط قرب يخلص، بسيب جزء يكون مثلا طول كفه الايد كده، ببدأ ارجع على نفس الخرز اللي انا كنت شغاله فيه على الاقل 3 وحدات، واعمل فيهم عقد بنفس طريقه ما احنا كنا شغالين. يعني بصوا انا رجعت كده في الخرزتين اهو، ورجعت الخيط اللي على الشمال برضو في خرزه، وهعدي ده من الخيط من عليه او من تحتيه، شايفين بس من تحتيه علشان اعدي الخيط من نفس الخرزة تاني، فيتكون عندي عقدة صغيرة اهي جواها الخيط ده. شايفين نفس الفكرة اللي احنا شغالين بيها، واقوم شادة الخيط من الجنبين كده، تكون عندي وحدة جديدة زيادة عن ما احنا كنا عاملين. نفس الكلام تاني، برجع في الوحدة اللي تحتها كمان، بنحاول نعدي الخيط. هنا بتبقى رخمه شويه لان علشان احنا عاملين التقفيل والفينش حلو قوي ومظبوط قوي، فدايما بيبقى فكره ان احنا عايزين نعدي خيط او كده المساحه بتكون ضيقه، وده ياكد لك ان انتوا شغالين حلو، او ان انتوا مظبطين وضع الخرز كله متماسك مع بعض، وتبقوا مطمنين جدا على وضعيه الشنطه. نسحبها بس كده اهو، ونفس الكلام هرجع الخيط هنا من الخرزة دي، وبعدين من الخرزة العرضية علشان نعديها من تحت الخيط اللي احنا كنا جايبينه ده، ونعديها من فوق الخيط تاني عشان يبقى كأنه جوه العقدة، واشد الخيط وتكون العقدة بتاعتي. نفس الكلام مرة كمان، طلع طرف الخيط اهو، هو نفس الكلام. عشان ناس كتير بتسألني على طريقة التقفيل، كنت الأول بعقد العقد وبعقد كذا عقدة في الخيط وندخلها ونشدها من خلال الخرزة، بس أنا لقيت ان الطريقة دي أحلى وأنضف وشيك جدا، ولا باينة ولا أي حاجة، ومتينة قوي قوي قوي، مهما شديته بإيديكوا الخرز مش هتفك. عايزين تزودوا في عدد الوحدات زودوا براحتكم خالص. برضو انا وصلت لحاجة انه قبل ما اقص الخيط اكون مدخلاه في الخرز، تمام، انه مش هقص عند العقدة فتبقى سهلة لو حد شد الطرف يجرى حاجة، لا انا بدخلها تاني في خرزتين تانيين وبعدين اقص، فاصلا مش بيبقى باين اي حاجة.
تمام كده قوي، وارتفعت دور كمان وخليناهم 7 ادوار. بس هنوقف على كده علشان نبدأ نرتفع الجوانب بتاعتنا اللي هنشتغل عليها اليد بتاعتنا، لان في ناس كتير بتشتغل اليد المربعة دي فرداني لوحدها وبعدين يشبكوها، وانا الصراحة استصعبت الطريقة دي وقررت ان انا هعمل طريقة مختلفة، بان انا هعد الوحدات وهشتغل على الجوانب وهسيب في النص 4 خرزات. تمام، يبقى انا هسيب 4 خرزات او 4 وحدات اهو زي ما انتم شايفين كده، وهرتفع من الجنبين دول. فهشبك خيط بالنسبه لي اهو عند الخرزه هنا اللي هي يعتبر الخمسة، من هنا ومن هنا الخمسة او الستة، الخمسة، علشان نرتفع ان احنا عاملين 14 وحدة، فيبقى 5 من هنا و5 من هنا و4 في النص. وهنشتغل بنفس الفكرة ونفس الطريقة، ان انا ببدأ دايما السطر بتاعي بان انا اضيف 3 وحدات في اتجاه واحد علشان اوجه الخيط بتاعي حسب ما انا عايزاه فين. فانا دلوقتي هوجهه على اليمين، فبالتالي حطيت الخرز كله في الشمال، واشتغل لحد ما الف السطر اللي هناك. طيب وصلت لهنا، عشان لو نسيتوا طريقة تحويل السطر الجديد ازاي، لان انا مش عايزة اكمل هنا طولي، لا انا عايزة ارتفع. فاحنا هنا بنرتفع عشان تبقوا مركزين برضو معايا اهو بالشكل ده كده اهو. وحولت كده الخيط لفوق وابدأ ارتفع بقى بنفس الطريقة، هنا دورين وهنا دورين. ارتفعت هنا دورين وهنا دورين، وحاولت عملت اليد من ناحية وباقي اليد من ناحية علشان بس اوضح لكم الشكل والفكرة. شايفين ان هنا الارتفاع السطرين بس قدرنا نوازن معاه المربع الناحية التانية في شكل سداسي. جبنا السداسي منين واحنا عاملين 4 خرزات بس جوه في النص؟ اوريكم ازاي. انا الشكل السداسي معايا واخد من الاطراف اللي احنا عاملينها هنا دي. شايفين؟ بصوا الاطراف دي، الطرف ده احنا هنشتغل عليه، هيبقى بالنسبه لنا كانه النموذج اللي بنبني عليه بقيه الشغل بتاعنا. خلونا نمشي مع بعض واحده واحده. المربع ده عباره عن غرز رباعيه ووحدات رباعيه، 4 اتجاهات. بمعنى ان انا دلوقتي عندي جهه اهو، انا عايزه اوصل للناحيه التانية بس من خلال الوحدات. طيب ازاي؟ هنبدأ نضيف على الخرزة اللي احنا دخلنا فيها الجانبية دي، هنضيف عليها 3 خرزات عادي خالص كأننا بنرتفع وحدة جديدة. ركزوا معايا لان هي الفكرة كلها في الحتة دي اهو. شد الخيط ونعمل العقدة بتاعتنا. شايفين ارتفعنا بجنب، عايزين واحدة كمان عشان تبقى مسطحة قدام الوحدة اللي احنا مرتفعين عليها. يبقى احط خرزة من هنا وخرزتين من الناحية التانية زي بقى ما كنا شغالين اول صف. فهموا معايا الفكرة عشان تقدروا انتوا تكملوا بعد كده اليد لوحدكم اهو. واسحب الخيط شايفين اتكون معايا اهو 3 اجزاء من المربع بتاعي. باقي هنا بس، هنا ده يعني ناقصه خرزة فوق وخرزة تحت. يبقى انا هعمل ايه؟ انا هضيف خرزة من تحت اهو، وعدي الخيط او خرزة من فوق حسب ما نحب اهو، خرزة من فوق علشان احنا عايزين نوجه ايه الخط بتاعنا لتحت، ونضيف الخرزة ونعدينا من الخرزة الجانبية ونضيف الخرزة اللي تحت ونعمل فيها العقدة بتاعتنا علشان نبقى قفلنا الوحدة اهو. بصوا نشد الخيط كويس وعملنا كده، احنا مشينا من فوق لتحت علشان نوجه ايه الشغل بتاعنا لتحت، لان انا هشتغل المربع بتاعي الجزء اللي تحت الاول. طيب هحط بقى بعد كده في الخرزة اللي عليها الدور الجانبية اللي عندي تحت في الوحدة اللي بعد الوحدة الاولانية اللي احنا اشتغلناها،
واوريدي الخيط في الخرزة اللي فوق. طب ليه؟ علشان نبني على الوحدة الجديدة. احنا قلنا الخط، الجزء اللي احنا متساب عندنا اللي هو النص مربع ده، احنا هنشتغل عليه. بصوا كده هنبقى ارتفعنا جنب اهو، شايفين؟ هدخل الخيط في الخرزة الجانبية اللي فوق اللي عليها الدور، وفي نفس الوقت انا معايا الخيط تحت من الوحدة اللي معايا. طيب هنضيف برضو في الخيط اهو من تحت الخرزتين عشان اقفل مع الخيط اللي فوق، واخلي تحويل الخيط للجنب اليمين خالص عشان اكمل الوحدة بتاعتي. بصوا كده عشان يبان لكم الشكل. شايفين احنا ارتفعنا ازاي؟ الجزء ده انا عارفه ان هو رخم شويه، بس انتوا لو عملتوا وحده واحده بس هتفهموا الباقي، هتلاقوا الخيط بيحركوا اجباري. انا كده خلاص عندي هنا خرزتين عايزه اربطهم بالخرزه اللي تحت واقفل بخرزايه واحده اهو. شايفين؟ المفروض ادخل في الخرزه الجانبيه دي، فانا هرجع الخيط من ورا اهو عشان اعرف ادخله فيها اهو، واسحب الخيط معايا. فكده اوريدي انا عندي 3 خرزات، هضيف الخرزة الرابعة بس ويبقى قفلت الشكل الرباعي بتاعي مع الوحدة التانية. بصوا اهو، يعني كده بحاول ان انا اظهرها لكم شوية، واحط الخرزة واقفل فيها بنفس ما احنا شغالين. فاوريدي اصلا الخيط زي ما انتم شايفين هو اتحول اصلا في خيط تحت وخيط فوق. الخيط اللي تحت هدخله في الخرزة اللي عليها الدور تحت اهو. اعتقد كده بدأت تظهر معاكم او تفهموا اكتر معايا. ادخلها في الخرزة اللي عليها الدور تحت واسحب الطرف اهو عشان ابدأ ارتفع هنا دور جديد. فالخيط اللي انا بسحبه ده هو اللي هضيف عليه الخرز. والمرة دي هنركز ان نحاول نخلي اتجاه الخيط جانبي، مش هنكمله لتحت. هو اصلا هتلاقوه بيلف معاكوا تلقائي. هشد الخيط كده، اوريدي الخيط معايا لفوق، هعمل وحدة من فوق وبعد كده الوحدة الجانبية وامشي في نفس النمط الجهة دي من تحت ومن فوق لحد ما اوصل للطرف اللي الناحية التانية. وصلنا كده للطرف الناحية التانية وبنقفل خلاص. اخر حاجة فيه ظبطنا الاتجاهات واحنا ماشيين، بقينا نحول الخيط في كل مرة في كل طريقة قفل. وباقي اخر حاجة عشان نقفل الطرف ده ونبدأ نرتفع. الجزء اللي هنرتفعه ده لو شفتوا معايا فيديوهات الشنط اللولي هتبقوا عارفين احنا هنرتفع ازاي. الارتفاع بتاع الشكل الرباعي ده سهل جدا، اسهل كمان من ما احنا قاعدين بنوصل في الخرز هنا. شايفين اتكون معانا الجزء ده وبقى بارز ازاي؟ شايفين؟ وبدأنا دايما نحول الخيط لحد ما طلعنا فوق. زي ما انتوا شايفين الكيس هيكفي معانا الشنطة بالحجم ده، وهيكفي دراع عادي. لو دراع كروس ممكن مثلا نقلل من عرض الشنطة واحدة بس، هتعمل معاكم طول اليد الكروس، يبقى كأنكم استهلكتوا كيس واحد بس خلال الشنطة دي. زي ما احنا عارفين احنا بنرتفع اي دور بنحط 3 خرزات في اتجاه واحد، والخيط في ايد اهو هحطه في الخرزة اللي عليها الدور جانبية. نفس ما احنا شغالين كل حاجة، هي الفكرة واحدة، بس التركيز كله ان انا اتوجه ازاي، احط الخرز منين لفين، اوجهه انا بدماغي ازاي حسب الاتجاه اللي انا عايزه. فاحط هنا اهو ادي كده وحدتين، شايفين اهو ارتفعنا النص اهو، واحدة وادي التانية، وباقي التالتة والرابعة من ورا اهو. فنفس الفكرة هقفل هنا وخرزتين، ومن ورا هيبقى باقي خرزاية نقفلها زي ما كنا بنرتفع في كل دور ونقفله في الاخر بالشكل ده.
ونفس الفكرة بقى ان انا عشان احول الخيط بتاعي واكمل الزاوية بتاعة المربع فوق، انا بتجه بالخيط جانبيا، وهوريها لكم برضو علشان كل حاجة تبقى واضحة ليكم. او بصوا، قفلنا، نحط هنا، ندخل الخيط في الخرزة اللي عليها الدور تحت، وكمان في الخرزة الجانبية بالشكل ده، ونقفل بالخرزة اللي باقية فوق بالشكل ده. وهنرتفع بقى بنفس الطريقة كمان وحدتين، ونيجي على اللي فوق واوريكم هنحود ازاي. بصوا اشتغلنا اهوت نفس الارتفاع اللي احنا عاملينه. الارتفاع ده يعني احنا الاجمالي 6 وحدات، وحدتين في الصفين اللي كنا عاملينهم، ووحدتين و3 وحدات فوق، و 3 وحدات فوقيهم، ووحدة اللي هي الستة اللي احنا بنبدأ نحول فيها الخيط. اهو انا اصلا اوريدي خلاص بقفل الخيط وبقفل الوحدة بتاعتي، بس بقفلها تقفيل جانبي علشان اقدر احول الشغل بتاعي. اهو يعني انا حطيت الخرزة اللي عليها الدور فوق، بس بدل ما اقفل الخيط فوق قفلته في الخرزة الجانبية، يعني ضفت الخرزة على الخيط اللي على الشمال، ودخلته تاني في الخرزة اللي هي قصادنا الفوق دي علشان اقفل فيها، وهضيف الوحدة الجديدة بتاعتي، فهتضاف على نفس الاتجاه اللي انا قفلت فيه بالشكل ده. اهو هدخل في الخرزة الجانبية اللي عليها الدور، اهو علشان اشتغل من تحت لفوق والف الدايرة دي واحول الخيط، هيفضل متحول الخيط عندي الاتجاه ده. شايفين؟ نقفل كده الخرز وادخل فيه الخيط في الخرزة الجانبية. خلاص عملت وحدتين كده، الوحدة التالتة انتوا بتلاقي يعني انتوا لو وجهتوا الخيط مظبوط تلاقي الموضوع ماشي تلقائي بالشكل ده. ندخل الخيط في الخرزتين اللي عليهم الدور هنا، واوريدي هيطلع القفل بتاعي في الجنب هنا، ان انا خلاص انا اخر صف في الارتفاع انا قفلته على الاتجاه اللي هو على الشمال، فلو مشيت بنفس النمط هفضل اقفل على الشمال لحد ما احتاج ان انا انزل، يبقى انا هقفل لتحت، هحول الخيط لتحت. شايفين؟ هعمل نفس الفكرة كده، ونفس الفكرة ان انا لما اجي انزل تاني واوريكم بقى طريقة التقفيل دي اللي فيها ايه تركها بسيطة. بصوا كده احنا مفروض خلاص احنا عايزين نقفل هنا خرزة وهنا خرزة، يعني اللي باقي ان انا احط خرزتين جانبيتين بس، فاحط خرزة وادخل في الخرزة اللي عليها الدور اهو، واقفل بالخرزة الرابعة اهو بالشكل ده، واشد الخيط كده اتقفل. بس عندي اتقفل من جنب واحد بس، احنا شغالين شغل كله 4 جهات، فانا بالتالي همشي اقفل بنفس الطريقة ال4 جهات. يعني انا خلاص شديت اهو دي الجهة دي، هيبقى الخيط عندي فوق وتحت، ادخله الخرزة اللي عليها الدور فوق جانبية، الخرزة اللي عليها الدور تحت، واضيف لهم الخرزة الرابعة اللي هتبقى باقية من الناحية التانية عشان اقفل الوحدة بتاعتي. اهو شايفين انا عندي كده 3 خرزات، باقي الخرز الرابعة بتاعتهم مقفلة. نفس الكلام هنا عندي 3 خرزات، بالشكل ده، واشد الخيط
نفس الكلام، اشد الخيط من هنا ومن هنا واقفل. خلاص انا كده اوريدي وصلت للوحدة اللي احنا اصلا مقفلينها، بس هدخل فيها الخيط تاني علشان يعني ادخل الخيط داير ما يدور تاني علشان اثبت الجزء ده ببعضه، لان انتوا بعد ما تقفلوه هتلاحظوا انه كأنه مفكك من بعضه، لان الخيط مش موصول في الجهة دي مع بعضها. فاحنا هنعدي في الخيط ونعمل عقدة عادي جدا علشان نشد الوحدة في بعضها تبقى ماسكة زيها زي الباقيين، ما يبقاش كأن في اي فواصل ولا في اي حاجة. طبعا انتوا شايفين واحنا بنقفل كده مساحة الشنطة حلوة جدا، سواء بقى تستخدم كاجوال سواء تستخدم مناسبة او في اي حاجة. مساحتها حلوة قوي قوي قوي، تكفي موبايل، تكفي ميك اب، تكفي محفظة، تكفي كل حاجة، وفي نفس الوقت خفيفة جدا جدا، وممكن انها تتشيل من اليد دي بس يكفي، مش لازم محتاجة ان يد في الكتف ولا اي حاجة. وبلف بقى الخيط داير ما يدور عشان نزود العقد ونقفل كويس بمتانة داير ما يدور، وهفضل ادخل الخيط في الوحدات اللي تحت كمان، علشان زي ما احنا اتفقنا طريقة تقفيل الخيط اللي انا وريتها لكم هبدأ انا اعملها واوريها لكم بعد ما خلصت. وده كده خلاص الشكل النهائي. شايفين الشنطة بجد عسل قوي قوي قوي. هعمل لها يد بس صغيرة بالخرز اللي باقي، يد هتبقى يد كتف بس. زي ما انتوا شايفين مساحتها حلوة الشغل، ولو مشيتوا بنفس طريقة ما انا كاتبه يعني قايلها لكم بالتفصيل هتلاقوا الفينش بتاعها حلو قوي. اللي عايز يضيقها من الجنب تمام، في بيركبوا حلقات من الجنب ويركبوا فيها اليد زي ما تحبوا. اتمنى ان انا اكون وصلتها لكم بطريقه لطيفه وخفيفه، ويكون فيديو خفيف سريع عليكم في كل الديتيلز والتفاصيل، خاصه لو حد اول مره يشتغل في الشنط دي. اعتقد ان انا قلت لكم كل التفاصيل اللي تقدر تساعدكم في اي شنطه. ما تنسوش لايك للفيديو وهستنى كومنتاتكم.